أرواح نشارككم عرضة فاخرة بتفاصيل أنيقة والتحضيرات لها. اليوم كنت عرضت أخت زوجي عروسة جديدة، وأول عرضة لها بعد عرسها كانت في داري، حبيت نعرضها أنا الأولى. أول حاجة بديت بالتحضيرات كالعادة قبل بالنهار، سيقت الدار، مسحت الغبرة، هزيت كلش، بدلت الفراشات تاع الدار كامل، كملت عطرت الدار، درت تبخير الله الله، وعطرت الدوش، salle de bain. ومن بعد خرجت في الليل قضيت، رحت قضيت كلش محتاجاته، كنت كاتبه كلش، وروحت فرزت القضية في الليل، نظمت كلش وصبحت لي الدار نظيفة. غير نص الصباح بديت طول نوجد للعشاء باش كي يجوا نقعد معاهم. فوحت الحوت تاعي ودرت هنا حوتي filet حشيته بالفرماج، كيف كيف فوحت كلش وحطيته في الفريجيدير. درت شيش طاووق كيف كيف وجدته وحطيته في الفريجيدير. درت الثريده، قليت المرقاز، من بعد نسخن بركة، ودرت شيش كباب. ومن بعد كي كملت كلش جيت هنا نوجد حوايج القهوة. كنت درت البنات jus تاع pistache، درت تين في pistache، درت jus تاع pistache معاه tartelette بال pistache، ودرت les macarons هذم اللي مكتوب فيهم شرفتونا. للقهوة درت les gâteaux منوعين كيما شفتوا في la table، ودرت معاها ثاني البنات المقروض تاع ال pistache محشي من داخل بال pistache ومن برا كيف كيف بال pistache. ومع تاي حطيت هذو المخاخ يا البنات محشيين من داخل بواحد la crème تهبل. دوك نطاقي لكم في les commentaires la page اللي كومونديتهم من عندها. وهذه هي كانت صينية القهوة تاعنا. شوفوا دوكا راح نوريكم كيفاه قدمت ال jus. ها حطيت معاه tartelette وال macarons، كنت درت فوقهم هذا. دوك نحط لكم كلش في les stories منين كومونديت، وهذو les gâteaux اللي كنت درتهم. نروحوا لطابله العشاء. شوفوا واش درت العشاء. درت la soupe تاع دجاج وفرماج، درت هذا الطبق تاع مشكل، درت فيه حوت dorade، مرقاز، شيش طاووق، شيش كباب، ودرت معاه ثريده بيضاء باللحم الاحمر، حوتي filet محشي بال fromage، salade César وحميص. ودرت ثنا les salés، درت sushi crispy و sushi normal، هذم كنت كومونديتهم. ودرت ثنا مع les salés كيف كيف درت tacos crispy وال donuts هذم تاع الدجاج. ودرت ثاني les cadeaux للعروسه وعجوزتها. عرضت ثاني هذاك النهار دار شيبي، يعني دار شيخي وماما اللي عاونتني في كل شيء يد بيد، وغسلت الماعن كامل وكملنا سيقنا ونظفنا. وهذه هي العرض.